عائد إليكم وأنا مدرج بأمطار حنين، عائد لأملأ جيوبي بالقضامة والجانبك واللوز الأخضر، عائد إلى محارتي، عائد إلى سرير ولادتي، فلا نوافير فرساي عوضتني عن مقهى النوفرة، ولا سوق الهان في باريس عوضني عن سوق الجمعة، ولا قصر بكنغهام في لندن عوضني عن قصر العظم، ولا حمائم سان ماركو في فينيسيا أكثر بركة من حمائم الجامع الأموي، ولا قبر نابليون في الأنفاليد أكثر جلالا من قبر صلاح الدين الأيوبي.